انت يا المشتاق وبقلبك كلام، من قبر عباس قدم لها احترام، سلم عليها ترى ترد السلام. عندك حاجة لو لا؟ زور وافتح قلبك واحكي اشتريد، تدري بام عباس ما ترجع لك ايد، قاعدة بشباك ابو فاضل اكيد، حتى تكرم بالقريب وبالبعيد. وعد من تدخل لابو فاضل ترى تلقى قدامك مرة، بس يا مرة هاي اسمها ام البنين.